طب بص ده ضرب. بص ده كمان بذمتك ده منظر؟ لا والله والله ما منظر. ده ايه ده بقى ده؟ دي والله صورة اتركبت لي في وقت غالبا انا كنت متضايق فيه. يعني ايه يعني؟ مش انت اللي عاملها؟ لا مش انا اللي عاملها. اتكلم بجد؟ اه والله. ده واحد اسمه محمد جابر كده فنان يعني في موضوع الصور ده. ركب لي الصورة دي وبعتها لي وقال لي كل سنة وانت طيب. عملت ايه بقى؟ رديت عليه قلت له ايه؟ فرحت موت. لا بجد؟ والله الشعر. عشان الشعر يعني؟ البطاقة. عشان الشعر ولا عشان ايه؟ فرحت ليه؟ الشعر ما كنتش مصدق اني ممكن ابقى جان قلب جان يعني. اه عارف مكسيكي مكسيكي قوي. ميل جيبسون قوي. ميل جيبسون؟ لا يعني شعره مش وشه. شعره بس. شعر ميل جيبسون. انا اسف.